جبنا لكم سكين للاستعمالات اليومية، سكين كارت تقدر تخليها بالمحفظتك، وهمين راح يفيدك لاستعمالاتك اليومية وهمين في المغامرة. هسه راح اشوفكم السكين. بسم الله. هاي تعليمات وهاي التحفة الراقية، ما شاء الله على الجمال. هنا كمان تشوفون، طبعا هاي السكينة لازم تستعملها بالحذر لأنه السكينة كلش حادة. هيجي ينفتح وهيجي ينطوي، قابل للطي كما تشوفون. هسه نغلق السكينة، وهسه راح نسد الكارت بهاي الشكل. أول شي نغلق هاي، وهيجي شكل ماله ورا الفتح. سكينة كلش حادة، راح يفيدك لاستعمالاتك اليومية، وهم بيها قفل. وسعر هاي القطعة الجميلة والراقية فقط 3000. للطلب استفسار تواصلوا ويانا واحنا بخدمتكم.